Yas. Yas, Yas. Yas, Yas. اهدي. عزة، أنا فاهم إن الصدمة كبيرة. وأنا آسف، آسف إن إحنا سبناكي وخلينا في ملح. أخويا وجوزي. اهدي يا عزة، اهدي يا عزة، أقسم بالله والله العظيم جوزك ما يستاهلش منك دمعة واحدة، أقسم بالله ما يستاهل. دخل الزفت وراح والله العظيم. أنا عمال أسأل نفسي إزاي أنا ما كنتش واخدة بالي كل ده ومش شايفاه على حقيقته. ده أنا كنت زي الهطلة بديله كل الفلوس والذهب وساعات من غير ما بيطلب. أنا حياتي ليه كده يا ترى؟ أنا ما عملتش حاجة يا عزة، أقسم والله العظيم أنت ما هطلع، والله أنت ما هطلع، أنت زي الفل، أنت زي الفل والله العظيم. ناس طيبة، طيبة على نيات. صدقيني يا عزة، والله صدقيني كل حاجة هتتعوض، كل حاجة هتتعوض صدقيني. في حاجات ما بتتعوضش يا طارق، ولا الحب العائلي بيتعوض، ولا الثقة بتتعوض، ولا الأمان بيتعوض، ولا السنين اللي راحت بتتعوض. لا لا والله العظيم كل حاجة هتتعوض بالوقت، انت بس لنفسك وقت، وانت مش لوحدك، مش لوحدك صدقيني. احنا بس لازم نخرج من دايرة الراحة اليسرية عاملها لنا. يا ماما ما بتحبناش، بتعشقنا يا عبيطة، يا عبيطة دي بتعشقنا والله العظيم بتعشقنا. واقسم بالله عزة، اقسم بالله اكتر واحدة بتعشقها انت، هي ما تحبش حد قدك. مدحت وحشني قوي. انا عارف، انا عارف، هو هيخرج ان شاء الله. انا هروح اقابل بيه ودلوقتي في الشركه وبعدين اروح اطمن عليه. ايه يا عزة؟ يا عزة والله العظيم كل حاجه تبقى تمام، كله هيبقى كويس. انا اسف ان انا ما سمعتكيش، واسف ان انا ما كنتش مهتم بيكي، بس اوعدك والله العظيم كل ده هيتغير. انا خايفه. يا عبيطه، يا عبيطه خايفه من ايه؟ انا معاكي والله العظيم، اقسم بالله كل حاجه هتبقى زي الفل، كل حاجة تبقى حلوة، وانت هتبقى قمر. اتفضل يا مستر ويلر. تعبتوك يا اولاد، معلش. ان شاء الله الدنيا تتظبط واشوف لكم المكافآت والاوفر تايم كمان. يا رب بس تعبنا يجي بفايدة يا مستر بليغ. إن شاء الله هيبقى بفايدة، مفيش تعب من غير فايدة يا يحيى. حتى لو ما وصلناش لحاجة يبقى حاولنا. يعني أنا حاسس إننا بنقرب. في مشكلة في الورق ده، تحس إن في حد من ورا ستار قاعد بيحرك فينا وإحنا مش دريانين.